عسلامة، مرحبا بكم معنا في حصة فن وإبداع. أعزائي المشاهدين، اليوم حنشاهدوا مع بعض تقنية جديدة وهي تقنية le bijou berbère. هذا ال bijou berbère هذا لازم لي donc حنديروا صحن décoratif bien sûr بالالوان اللي راسمه على الزجاج vitrail PBO. Donc لهذا الصحن هذا لازمني هاوليك صحن ابيض. Donc انا اخترت اللون ابيض على خاطرش مازال ما شفناش خدمنا على الالوان تباسه de couleurs. Donc انا اخترت اللون ابيض هدايا. عندنا الالوان المستعملة لهاد ال bijou berbère هذه. Donc عندي الاصفر، donc le jaune citron هذيك رقم 23 vitrail. عندي اللون ازرق، donc turquoise رقم 17 vitrail. عندي اللون orange رقم 16 vitrail PBO. هنا عندي الاخضر vert pomme رقم 34. Donc هاد الالوان اللي حنستعملوهم هما الوان شفافة، donc transparentes. هنايا عندي الالوان، اللون الابيض رقم 20. عندي الاسود، donc les deux couleurs neutres، الاسود رقم 15 باش نخدم به les ombres هايليك. وعندي باش نكمل l'auxiliaire اللي راح نستعملو اليوم هو l'auxiliaire تاع ال médium éclaircissant اللي راهو نستعملوه عفوا باش نفتحوا الالوان. Donc هاوليك le médium éclaircissant. بسم الله، نبدا نرشم من قبل. Donc باش نرشم لازم قبل نمسح l'objet ديالنا بالكحول، donc ب l'alcool. Donc هنايا l'assiette هادية راهي c'est une assiette ماشي تاع، c'est de l'Arcopal. Donc هذه تبسي تاع Arcopal نقدر نستعملها باش ندير بها la décoration هكذا. Donc عندنا في الاسود وعندنا في الابيض. Donc ال bijou هذا لازم يكون خير فوق الابيض باش نشوفوا الالوان. نبدا نرشم. Donc هاوليك الرشمه هنا الابزيم هايليك. Donc la broche ديالي نحطها هكذايا inclinée شويه، donc ما نديرهاش droite، نديرها هكذا inclinée هاد الجهة. ناخذ ال papier carbone نحطو من التحت. قلت لكم papier carbone الصفر حامق يجي من التحت والصفر اللي يجي فاتح يجي من الفوق. Donc ندير هكذايا نحطو هكذا de côté باش نقدر نرشم le dessin ديالي بزيم. Voilà هكذا ناخذ ال stylo، donc السياله. Donc بالسياله je reproduis le dessin ديالي. Donc انا نستعمل السياله، نتوما حبيتو تستعملوا القلم استعملوا القلم. انا نستعمل السياله باش ما يوسخلوليش يديا وما نوسخش l'objet من بعد. Donc السياله، le stylo، يكون تاني خدمة تاعي plus précise. هكذا نرشم. Donc je vérifie ولا le dessin يخرج. هيا c'est bon، نكمل. Donc نتوما بالشريط لاصق تلصقوه مليح باش ما يزغدلكمش. Donc انا هنايا راني شاده بيدي، نتوما de préférence تشدوه بالشريط اللاصق هكذا. Donc نرشم le dessin كامل. Donc ما نقص والو منو كيما راهو نرشمو. Le dessin c'est très important، لازم نعاود نرشمو كيما راهو. ولا نقصت فرشام يتبدل كاع. Donc ندير بالسياله باش نشوف منين جست. Donc هنا نقدر نعرف منين جست ومنين ما جستش. هكذا انا دوك نروح نخدم لكم نرشمو ونخدمو مع بعض النص تاع الرشام هذا. Donc on va appliquer نديرو dégradé même في هاد le bijou berbère. هنايا يجي فيه le dégradé باش يبان حقيقي لازم نديرو le dégradé. هاليك هكذا. Donc نرشم صح، ياخد شوية وقت ترشم صح، معليش. Faut bien reproduire le dessin تاعكم. Voilà، donc هنا راح نطل باش نشوف ولا كش ما خص. Donc هنايا en principe c'est bon، خاصني غير هنايا وحده تاع ال corail. Voilà، ومن بعد ديك هادوك les l'intérieur هادو الدخلانيين نديرهم à main levée، c'est pas important. Donc نحكم vraiment برك le gabarit تاعي l'essentiel. هنايا انا شفنا لاحظنا الرشامه وخرج bien مليح واضح. نبدا ندير في l'application تاع الالوان ديالنا. هنا ناخذ الالوان، donc ناخذ الاسود، نحط la palette de côté، نشوف ولا عندي ولا درت l'essence. هنا نعمر l'essence جديد. Donc à chaque fois نبدل l'essence ديالنا، donc ما نغارديش le même essence على خاطرش حيخمجنا من بعد الالوان. Donc ندير شوية بس باش نشلل الريشة ديالي هكذا. Donc l'essence minérale inodore Pébéo. عندنا donc حنخلط، donc ناخذ les petits bâtonnets نخلط اللون اسود. Donc هاوليك le numéro 15 brillant شفاف، donc حنستعملو اليوم. نخلط، donc حندير le traçage كاع ب le noir هذا. نقدر ندير traçage بال cerne تاني، donc c'est pas faux. نخلطو مليح. ولا شفت اللون تاعي شوية عاقد نقدر نزيدو شوية l'essence minérale، donc راح يخفف لي اللون ديالي. هنا نشوفو شوية عاقد، معليش دوك نديرلو شوية تاع l'essence minérale هكذا. Donc ال noir couleur اللي تخمج، donc couleur très foncée de préférence. نغرقو، نمسح le petit bâtonnet ديالنا، نرميه entièrement parce que noir نقدر نخمج الوان واحد اخرين. Donc ناخذ واحد un autre petit bâtonnet وين راح ندير l'essence minérale شوية، donc une goutte برك من l'essence minérale. Donc حنرفد هكا، نتوما كاينين des pipettes، بلا pipette نرفد شوية من l'essence minérale، donc بلا pipette نرفد ونحطو داخل اللون ديالي. هاني كنا درت une petite goutte هنايا ونخلط. Donc هاكو تلاحظوا هنايا راح يخفف اللون ديالي. كي نشوفو شوية ثقيل نزيدلو شوية تاع l'essence minérale، كيف كيف نعاود نزيدلو شوية. Voilà، bien sûr ما ديروش بزاف حتى يولي la couleur كاع تولي شفافة، تولي ما تظهرش هكذا. نغلق l'essence. Donc هما à base الالوان هادو à base de solvant، donc لازم à chaque fois نستعملهم ونغلق باش ما ينشفوناش. تاني ولا كنا في المنزل والبيت هذيك تكون مغلوقه، ماذا بكم نتوما تحلوش الطاقة، donc il faut aérer باش نقدروا نستعملوا هاد الالوان. هنا c'est bon، هاني خففتو. ناخذ le pinceau رقيق، le poil تاعو court كيما هذا. هنايا راني في 3-0. نتوما de préférence باش يجيكم un traçage plus fin et régulier لازم لكم 10-0. هاني كنشلل. هنايا راح نجوز برك على الرشمه تاعي، donc حندير غير النص تاع الرشمه مع بعض ومن بعد تيك نتوما ان شاء الله تكملوه في المنزل. Donc ندير هنايا je vais tracer، donc je trace juste pour montrer définir le dessin باش نبين برك الرشمه تاعي هكذا. Donc نتراسيه كاع كيما راهو. Voilà، راني كملت هنايا ال traçage. نتوما bien sûr تكملوا الجهة الاخرى. Donc انا حبيت نديرو entièrement بصح معليش تجي فرصة، كاين d'autres émissions ان شاء الله وين نزيدو نديرو d'autres bijoux d'autres modèles. Voilà باش تتعلموا كيفاش ديروا le dégradé تاع le bijou. هنا c'est bon، كملت ب le pinceau fin. نقدر نبدا ندير بال pinceau numéro 2 اللي استعملته من قبيله ولا هدايا. هاي ناخذ numéro 2، voilà، rond، نشلل، نبدا ندير في ال corail. La première des choses نخدم كاع ال corail، voilà. هذيك الحاجه الاولى هو ال corail. ال corail هذا لازم لي le orange رقم 16، donc vitrail Pébéo رقم 16. نخلطو مليح. Donc هنايا الالوان راح يكونوا transparence، donc شفافه. ولا حبيتهم الوان mat، ناخذ الالوان opaque تاع ال vitrail opaque. نخلط، surtout لازم تخلطو مليح هكذا. ندي شويه منه هذا بهذا الشكل، نغلق. Donc ال orange هذا راح يتخلط بال orange، ça va être la lumière، الضوء، والظل تاعي ça va être un rouge cramoisi، donc الاحمر. هاوليك رقم 12، le rouge cramoisi هو الظل ديالنا. نزيد نديرو هنايا. Voilà، نحيش بزاف باش ما ينشفوليش، donc نحي قسم ما نخدم به ولا خصني نزيد de préférence. هايليك نزيد ندير احمر هنا معاهم ونبدا في l'application dégradé تاع ال corail. Donc هنا لاحظوا مليح معايا، راح نحط من الجهه اليمنى la couleur orange. ولا شت la couleur orange بزاف حامقه، واش نقدر ندير؟ نقدر نزيد له شويه الاصفر باش يولي ال orange تاعي رايح للصفر، donc plus clair. Donc هنا لازم ندير هذه بالاصفر خاطش اللون هذا راهو شويه حامق، انا حبيت نفتحو، donc يروح للاصفر. نديرلو شويه jaune citron، donc jaune citron ما تغلطوش، خاطر كان ندير jaune numéro 14 راح يزيد يحمقو. هنايا ندير صفر ال jaune citron رقم 23، donc c'est un jaune primaire اولي. هايليك هنايا ناخذ ال jaune تاعي نحطو هنايا وندير dégradé. Donc هنايا ندير تمازج، mélange، ندير تمازج الالوان directement فوق ال corail. Donc راكو تلاحظوا بلي ال orange تاعي راه ولا orange plus clair، من قبيله كان بزاف حامق، على خاطر حندير الحمر قدامه، donc مانيش حابه يكون orange ديالي بزاف حامق. Donc نشلل، نحب نزيد شويه jaune، نزيد شويه صفر، اسمحوا لي. Donc le jaune، voilà، باش ندير un orange في ال clair. لا حبيت نخلط هنا في la palette قبل نقدر نديرها، ندير هنا ال mélange ديالي قبل ما نحط directement فوق le bijou. Donc هنايا راني درت النص تاع قريب النص، زيد شويه من النص هذاك تاع le orange. Là maintenant donc نحط le rouge. Le rouge هذه هي la couleur اللي حدير لي الظل. Donc نبدا ندير في ال dégradé ديالي هنايا. راكو تلاحظوا هنايا بلي الالوان هادوما راهم c'est des couleurs éclatantes، donc لمعه. Donc تشوفوا كيفاش راهي تلمع. Donc on a l'impression que c'est émaillé. هايليك هنا فوق الابيض يظهروا bien les couleurs. هنا نخليه ينشف شويه، بعد نعاود نولي ليه باش ندير الاسود، donc le noir اللي راح يجي l'ombre. Donc نخليه ينشف شويه، ما نديروش دوكا. Donc نعاود la même façon. هنايا نبدا بالصفر قبل باش ندير orange تاعي. هيا ندير هادوما على ضربه، نخلط ال orange مع le jaune تاعي هنايا. هنا ولا غلط جبدتو بزاف معليش، نجبد بلا عقل بال pinceau، نحي الجهه اللي حنحط فيه الاحمر. نزيد شويه من ال jaune parce que جا حامق، ماذا بيا الضو تظهر bien beau orange. هكذا كيف كيف نعاود نزيد شويه صفر، نشلل. ناخذ البرتقالي من الفوق هكذا هنايا، نخلي جهة الأحمر فارغة، نشلل، نزيد ناخذ شوية من ال orange نحطو فوق الأصفر، ناخذ الأحمر باش ندير الظل. Prendre du tissu textile خير، قطن يشرب مليح. هاي هنايا ندير dégradé بالاحمر. Donc l'ombre يقعد toujours من الجهه تاع اليسرى، donc gauche. هاك l'ombre ما يروحش حتى لهيها، يقعد هنا، يقعد à gauche هنا، والظل يقعد à gauche والضو تقعد à droite على اليمنى. Voilà، donc الاحمر ما لازمش نبعدوه اكثر من هذا، sinon يغم ال corail تاعنا. Donc هنايا تاني نقدر نعاود نجبد الاحمر، ولا شتو درنا بزاف نعاود نجبدو بالعقل قبل ما ينشف. Voilà هكذا. هكذايا. من بعد كي نكمل كاع la finition، قلت لكم راح ندير قبل نخليه ينشف شويه، دوك نبدا ندير في le noir باش ندير الظل، وفي la finition ندير الضو. Donc هذيك à la fin كاع ندير الضو ديالي. هنايا راني حطيت en principe c'est bon، درت ال corail. نروح ندير les couleurs اللي راهم جايين هنايا. Donc الالوان، donc الالوان هادو عندي الاصفر، عندي الاخضر عفوا le vert، وعندي le bleu. Donc نبدا بالصفر puisque راهو عندي هنايا. Donc الصفر يجي بين الاخضر وال، معليش ندير هنا هكا، نعمر ندير اصفر هكذا. Donc تعمار، شوفوا حاجه سهله، تعمار برك، هو كلش في l'ombre. Donc الخدمه هنا راهي سهله، حطوا برك on pose la couleur، والصح كامل هو في l'ombre عفوا في الظل. Donc ناخذ le vert enfin le bleu turquoise. Donc le bleu turquoise رقم 17 vitrail Pébéo. انا حنفتحو بصح هذا بخاطرش راهو بزاف حامق. Donc باش يجيني فاتح واش لازم ندير؟ ندير له médium éclaircissant. Donc هنا ندير غير شويه منه، voilà à peine برك ça suffit، شويه برك خاطر يغلب بال médium. هكا نمسح، انا نخليها باش نستعملها من بعد كنرميهم كاع هاد les petits bâtonnets. هذاك ناخذ ال médium éclaircissant اللي تعرفنا déjà به، هو ال médium اللي راح يفتح لي اللون. Donc يكون عندي الوان غامقه هكذا، donc لازم لي ندير له ال médium éclaircissant باش نفتحو يجيني un bleu. انا نشوف لا شللتو surtout le médium باش ما يفسدليش تبدلش لونه. هنا ندير médium à côté من قدام، هنايا نديرو juste à côté هنايا في la palette. هايلك هنايا نشوفو بلي اللون راهو ولا plus clair. Voilà. Donc bien sûr علاش نستعمل، نقولوا علاش ما نديرش الابيض؟ الابيض تاني نقدر ندير به يولي clair، ما يوليش clair بالابيض، يبدل له اللون carrément de base الابيض. بصح بال médium éclaircissant يقعد toujours في la même couleur برك en dégradé. Donc حي يرجعوا فاتح بصح ما يتبدلوش اللون. هايلك même كي نشوفوا هكذايا نقولوا هكذا راه رايح للصفر، ماهوش transparent كاع شفاف، بصح ما راهش حيبدل اللون تاعكم. Voilà donc ما يأثرش في اللون، يفتحوا. هايلك هنايا عندي le bleu، هاوليك ها bleu turquoise ولا لي clair. نحط ال bleu تاعي، donc j'applique هنا. Donc نخلي برك جهه وين حنحط الاخضر le vert، d'accord. Donc خليت جهه تاع الاخضر. Donc انايا هنا درت الالوان. كاين اللي يحب يدير الالوان الداخل يقدر يدير داخل à l'intérieur، يدير vert وهنايا jaune وتحتاني يجو bleu، c'est possible. Donc كيما نتوما كيما حبيتو ديروا الالوان تاعكم. انا دوك درت الالوان غير في les côtés. نكمل بالاخضر le vert pomme اللي راهو هنا، Vert pomme رقم 34. Donc هذا ال vert pomme هي لون فاتح، donc نخدم به directement بلا ما نخفو، بلا ما نفتحو، سمحولي. Donc ناخذ un petit bâtonnet، نزيد نحي شوية من الاخضر نديرو هنايا. Voilà, ça me suffit، غير شوية برك هكذا. نمسح، نرمي ال papier هذاك باش ما يوسخليش يديا، en même temps ما يوسخش القارورات تاوعي، donc les flacons. Allez، donc نبداو بال vert، نكملو هذا بالاخضر ونبداو نديرو في les ombres، الظل. Donc نروح بلا عقل برك، على خاطرش هنا ما كانش ال cerne راح يحدد الالوان. هنايا ce n'est que le traçage بال pinceau، لون، donc ما راش حيدير barrage. ندير الالوان غير بالعقل، ها ماشي ب remplissage. هنايا نقدر نجبد الالوان باش تبان. هكذا نحي شوية، ولا شتو بزاف حامق نحي شوية. هايليك على هاد الطريقة هاني درت ال vert ديالي. Bien sûr نقدر ندير vert هنا هكا، هاكو تشوفوا بلي الوان هادوما راهم شفافة وفوق الابيض يبانو bien éclatantes، donc تبان bien la couleur. و bien sûr على بالكم، en principe تكونوا على بالكم بلي la peinture c'est une thérapie. Donc ماذا بيا والنساء اللي راهم في المنزل، donc les dames ولا les personnes اللي يحبوا يديروا une petite détente باش ينحوا على خاطرهم، يحكموا يبداو يخدموا يديروا la peinture. C'est vraiment une thérapie، c'est vraiment une thérapie même pour les personnes qui travaillent bien sûr. Donc c'est une thérapie pour tout. Voilà، les couleurs تاني كي نشوفوا الالوان ونخلطوا الالوان ولا غير ça détend بزاف. Donc vraiment moi je vous conseille de faire de la peinture كيما راهي كاع. Voilà، هنا راني كملت. دوك نبدا ندير في الاسود باش ندير l'ombre ديالي. Donc l'ombre هاوليك c'est le noir، هنايا اسود. نروح ندير من الجهة تاع باش نعاود نخرج ال corail تاعي، لازم نزيد نفونسي من هاد الجهة هايليك هكذا. Donc قد ما نفونسي من جهة ال corail قد ما ال corail يخرج en relief هكذا. Voilà، bien sûr le noir يقعد من هاد الجهة بركا، ما يروحش لهيه، غير منها هكا من جهة الظل على هاد الطريقة هكا. Donc تلاحظوا بلي كاين relief وبدا يخرج le corail تاعي commence à avoir du volume، on a l'impression راهو خارج. انا نحب بزاف هاد التقنية، j'adore les bijoux berbères، donc نحب نخدمها كيما نشوفها. هاليك هنايا تاني ندير الظل هاليك. Alors هنا je vais vous expliquer un petit peu، نفهم لكم بلي هنايا الظل يدخل داخل ال dessin، داخل الرشمه يدخل الظل، ومن هاد الجهة الظل يخرج على الرشمه. Donc هنا يخرج منا ومنا يدخل. Donc هادوما c'est des techniques من بعد بالعقل بالعقل تعودوا تفهموهم. Alors هنايا ندخل بالظل، هاني دخلت بالظل هكا، دخلت بالظل هكذايا. Bien sûr انا نستنى حتى الالوان تاعي تكون نشفت باش نقدر نخدم الضله. هنايا corail لا لا ما ينشفش entièrement، نخليه شوية نعاود نخدم فوقه، بصح فوق الالوان نقدر نخليهم ينشفوا مليح باش ندير الضله هكذا. Donc هاكو تلاحظوا هنايا بلي الضل راهو دخل داخل le dessin، داخل la broche. كي نلحقو هنايا نسحق ال médium éclaircissant باش ندير الضل تاع الداخل. Donc ندير شوية تاع ال médium نحطو هنا باش ما نوسخوش هكذا، éclaircissant باش نفتح الاسود ديالي ويجي ombre، ما يجيش بزاف foncé هكذا. ناخذ ال médium تاعي نبدا نفتح نشلل، parce que الاسود راهو بزاف voilà في الريشة نشلل. هكذايا هاني ندير dégradé تاعي، ندير غير les ombres، الظل. Voilà، de cette manière هذا هكذا. Donc هذه الثاني الدائرة عندها الظل، هنا تخرج، هنا يخرج الظل هكذا. Voilà، هنا تاني كاين الظل تاع ال corail يخرج هنا. Bon، corail من بعد تخرج الظل. نروح لهادي تاعي هنايا، نقدر نفتح ولا شتو بزاف foncé نزيد نفتح، ها بال médium éclaircissant ندير mon petit dégradé directement. نعاود بالاسود، le noir، ندير الظل، l'ombre. C'est important de faire les ombres باش يظهر حاجه حقيقيه. هكذا نروح للتحت تاني، les corails ديالي كاع نديرلهم الظل. Donc هنا ال corail يجي الظل تاعو من هاد الجهه، donc يقدر يكون فوقو، معليش. من هاد الجهه الظل حيخرج على برا. Donc هايليك هنايا الظل ديالي يخرج على هاد الطريقه هنايا. Voilà، donc انا نشوفو بلي ضو طبعت الظل. Donc le dessin كاع حيخرج الظل تاعو هنايا. Donc انا ندير لكم غير في الظل هكا باش تشوفوا رشمه بالظل كيفاش يخرج هكذا. Donc هنايا راني درت الظل، هنا تاني الظل يجي droit. حاجه سهله باش تعرفوا وين تجي الظل والضو، parce que زعما يقولوا donc منين تجي الظل كيفاش نعرف. Donc كيفاش تعرفوا، حاجه لي سهله كاع، une technique la plus facile كاع. Je prends un stylo، ندي سياله، donc ندي سياله ولا نحطو هكذايا من الفوق الطاوله، donc sur une table، donc en face la lumière. وهنا à partir de là نشوف الظل ديالي وين راهي. كيما راهو هكذايا الظل ديالي راهو منا، ولا دورتو هكذايا الظل تاعي يجي هنا وهي رايحه هكذا، باش تقدري تعرفي وين راهي الظل وراه الضو ديالك. Voilà، à partir d'un stylo ولا d'un stylo de préférence نقدر نعرف les sens تاع la lumière et les ombres ديالنا. Donc voilà، تقدروا تبداو هكذايا ومن بعد تعودوا توالفوا le dessin تاعكم والخدمه. Donc voilà، bien sûr، là وين يكون l'ombre، là où y a le trait تاعي، il est plus foncé، باش هكاك الظل ديالي ما يدورش تاني. Voilà، هنايا ندير l'ombre يخرج à peine. لا شفت foncé بزاف، médium éclaircissant ونبدا نمشي فيه. Voilà، هكذا نزيد ندير حتى لتحت هكذا l'ombre هادية يخرج من هاد الجهة. هنا كي نلحق لهنا يدخل لهنا، voilà، يعاود يدخل. Donc هنايا l'ombre ديالي il rentre toujours، l'ombre à côté gauche، في اليسرى، الظل يخرج من جهة اليسرى والضوء تجي à droite، اليمنى. هاك هكذا ندير هادوك les petits corails لام هنا تاني، هامليك الظل تاعهم هنا تاني هكذايا. Et voilà، هنا كون كملت l'application تاع الظل. Bien sûr فيها les finitions، هنايا يجو des petits traits هكذايا تاع finition. Donc نقدر نستعمل هذا ال pinceau كيما نقدر نستعمل le 10-0 اللي يجي رقيق اكثر من رقيق على هذا باش يسهل لي الخدمه. هنايا à l'intérieur نقدر نخليه كيما راهو، كيما درتو بال médium، كيما نقدر ندير des petits dessins تاني très très fins à l'intérieur. Donc هنا ندير médium باش نوريكم برك les petits dessins هادوك. نشلل، لا غلبني noir، شتو الاسود يغلب على روحو بالعقل معاه. Voilà، بال médium éclaircissant نقدر نعاود نولي فوقو هكذا، كي نشوفو بلي غلبني نزيد médium éclaircissant. Voilà، ونفتح الاسود تاعي يروح لل gris، الرمادي، de cette manière. Donc هنا راح ندير ma lumière، نقدر نستعمل le gris ولا حبيت تاني l'étain، لا حبيت ندير بال argent نقدر نستعمل le gris، نقدر نستعمل médium pailleté par exemple باش ندير شويه les paillettes. نقدر نستعمل le médium pailleté، نحي غير شويه بال pinceau هكا، نستعملش بزاف. نديرو من جهه le noir، الاسود، هنا هكذا pailleté من جهه le noir. Voilà، نقدر ندير غير شويه من الداخل باش نعطيلو شويه ضو برك، un peu de paillettes هاك باش يولي لامع هكذايا. Et une fois fini, خلاص كي نكمل كاع l'ouvrage تاعي ونشف لي au moins ساعة على السطح، نحكم الابيض. Donc ناخذ ال blanc تاعي numéro 20 20، نخلطو وندير la finition. Donc ندير الضوء، هي الصح، وين كاين الظل لازم تجي الضوء، لما كانش الضوء donc le travail تاعنا ما يبانش réel. هنايا لازم نخلط، كنخلط voilà، نخلط بهادي. عندنا le blanc تاني opaque نقدر نستعملو. Donc عندنا blanc opaque، هذا c'est un blanc transparent، نحي غير شوية من الابيض. Donc كنت نهضر لكم على الابيض opaque. Donc عندنا le blanc opaque، c'est un blanc mat، ça veut dire opaque، ماش حيجي شفاف. هذا le blanc تاعي اللي استعملته c'est un blanc رايح للشفاف، معليش يبان شوية، ولا نتوما تحبوا un beau blanc éclatant لازم لكم le blanc opaque. Voilà، هنا je vais faire ma petite finition. Donc poser la lumière تاعي au niveau de la lumière، هاي ليك هنايا ندير des petites virgules، on a l'impression d'avoir كي نحطو الضو تمتم تبان ال corail تاعي en relief. Voilà، donc هنايا راني كملت معكم التقنية تاع اليوم. Donc الالوان، خدمنا بالالوان للرسم على الزجاج vitrail Pébéo اللي راح نصيبوهم في محلات تكنو ان شاء الله. هاي لك الصحن ديالي هنا راهو كامل. Bien sûr انايا كملت بال cerne noir à la fin. كي نكمل كاع الخدمة وتنشف نحكم le cerne noir ديالي، ندير السلسلة راهي هنايا، هاي لك السلسلة راهي هنايا كاع بال cerne هكذا، ونقدر نزيد تاني des petits triangles مرهيه. Donc هادوك les motifs berbères. Donc هنا رانا في ال bijou وهنا يخرج معاه assorti، c'est ال motif berbère. كيف كيف كيما درنا هاد des petits triangles داخل نقدر نزيد ندير باش نزيد نعمر l'assiette ديالي، نتوما والذوق ديالكم. هنا l'assiette ديالي عندها 7 سنين، وتلاحظوا هنايا بلي la couleur ما تبدلتش، عندها 7 ans هي مخدومة والحمد لله الالوان ما زغدوش وما تبدلوش. وان شاء الله يكون عجبتكم الحصة تاع اليوم، ونتلاقاو ان شاء الله في حصة قادمه، والسلام.